Productions. يواجه قتل خصومي احذر هجومي قاتل الجيش الرومي والخضيب خضيب عمومي قال ولد دجاجة يحسب الاسد ديكرومي شارد من بنشاتي يرد على بنش هندومي ادعس عليك تنخ لكن تقرب ما تمر هذا الفرق بين المملوك والشخص الحر شيبة تدي علي والجوكي يردد امين يبغى يشرد فدسس لومه ويمشي امين الرندي طارد شارد الشارد يدعي انه يطارد انا عارف انه شارد دم شارد كيف يطارد محارب انتحاري لا اعرف كلمة سلمية يقول لك ثوري وابو شغال في الداخلية قبيلي مؤمن بالثار لا ارضى بدية ابوك علمك كيف تتعايش مع العبودية حاب تعرف ايش علمني البابا انه المملوك بالشارع يشرد بس على المايك يحب يسوي يابا حاب تعرف ايش علمني البابا ان القوة مو بالحجم لو بالحجم كان الفيل ملك الغابة محارب وقت الحرب ما يجوز اقتل انسة بس اقتل كل الذكور واخلي يسرى عانسة ابوي علمني وقت الحرب اشرب دم المملوك قال لي لو صدي عليك مملوك انا ماني ابوك قدامي فقي يقول انه حاصل على تندان ناسي اني مدرب ملك القتال كيشان اسمع يا بليل يا راقص البليل يغركم المظهر من جوا حالي زي السفلي والجوك يهدي يقول انه بيرفع السماعة انا حر انت مملوك قدم الولاء والطاعة قيمة مقدم وبلاغ على دسي مخزون وزان الرند قتلهم يتمنوا يشوفوني خلف القضبان انت عيب في حق السود خال جيلة تمرد لو جيناكم الصندوق يقلب التابوت الاسود انت صعصعين بس انك سن وعين كرام النخبة بثبوت النيل نفتت عظمك ما نكسر بالعين ما راح تجاوب النخبة لو من الحظيرة نسختين انت صعصعين بس انك سن وعين كرام النخبة بثبوت النيل نفتت عظمك ما نكسر بالعين ما راح تجاوب النخبة لو من الحظيرة نسختين ماني سامع دي جي سامع صوت جاي سامع عاهرة على المايك تتألم لانه داخلها اي كي يقول سميني ريبا يعني كناكح الام يدخل نفسه بجك ويحسب انه جاب لا يسم صاحب الفلو والشاتل من هو امرئ قيس الافريقي جوكر هو يا اخي شبه بريالين نفض باطك يا مرم بربك كيف قبلوا شغلوك في ايد شاندم ولا شكلك شغال ماني كان حائط بشري مملوك غجري دور ولوز بجري مهنة الاجداد اشوفك عنها تخليه يجوز لشاعر انه يقول هو زي القحبة بديت فتي كاك اي كي اي اتوميك بيتي ما فيكم التي تجاري راب جدة سيتي النخبة نكتب لما بنتا نلتحم قدامنا إناث ونحن من وفير اللحم لسه في عمر الزهور يقول مسن طاعن في السن معذور مالكي والد في الصغر عليه يحن عارف المقصود بالهركة فاهمها اليوم عماها يلا كحلها وينو عنك بابا لا تجيب سيرة الأهل لأنه لو جبت نهروج أبوك ما بتخرج من بيتك شبر وينو عنك بابا حافظ على كرامة نفسك لأنه الخافي مستور فخليك حذر وينو عنك بابا انت كاملك عورة قوم على نفسك ثورة طالب فيها بالستر ذاك يا سلابة خليك من تحت لتحت لأنه لو ما ديت ما بتشوف غير شحبح قال المدرسة القديمة عقيمة صدت هنا المنبع يا حضيرة مهما الزمان اتمدد الحضيرة تحتضر والبوكس منحني منكسر اموات عرا ما ينفع الستر اكرامهم قبر انت صعصعين بس انك سن وعين كرام النخبة بثبوت النيل نفتت عظمك ما نكسر بالعين ما راح تجاوب النخبة لو من الحظيرة نسختين انت صعصعين بس انك سن وعين كرام النخبة بثبوت النيل نفتت عظمك ما نكسر بالعين ما راح تجاوب النخبة لو من الحظيرة نسختين بما انه عندي اشتد والقلم احتد والبق استعد ما بتجمل لو الدف شد نخوه من مسح الجد لين الجيش اعتد خايف من بعد الهزيمة عشيرتكم ترتد معروف البك صاحب البنش الفولاذي حلف الرابر في الحظيرة انه يكون استاذي يقولوا الجانب الغربي احنا الجانب الحربي ما حيوقف ضربي لا تدعي ربي فك كربي ياسر نكتو فقع لكن الظاهر للسبحان اخفيت سنة ماني سامع صوته ذاق الصن جاي يتفلت الحين يتغرد على الذيت ون مستواك اقل من عادي جيب لي كيرس ون صدري ينقاس بالطن وانتو تونا وسفن واضح انه يبغى يجاري وزن 217 صح لسان الرنك انه الشيب كلب الوزن والقتل الفوري راح يكون عنوان لل187 شيب يا غلام انت رابك مو خاف ضد الحضارة والاعلام فقط خلف الكام بس في الواقع طلع الراديو يبغى يزيد الارقام ما عندك مبدأ كيف تدليل قوة تترك اوهام رابر داخل البوت عنده غيرة على الاسلام طول فترة صداقتنا ما شفتك لابس احرام جوكر وانت الصاك انك زي القحبة في زيت تاخذ حاجتك واهم شي عندك انك فليت فاشخ من انفوك وبيدي كنب البيت امين امين يعني كذا كديت ام الادمي تدعي عليك وانت تغاضيت وربي انك خال قصة انت فين اتربيت مرة يقول لك ضد السفر مرة كافر كفر مكة دبي سفر لمكة جف منها المطر ما انت قد اللي تقوله ليش تنصح البشر بس تكشفكم الايام يا شماتة القدر انت صعصعين بس انك سن وعين كرام النخبة بثبوت النيل نفتت عظمك ما نكسر بالعين ما راح تجاوب النخبة لو من الحظيرة نسختين
كالعادة ترجع تتخانس الحظيرة بعد الدس، تنزل لك ياسر الحلقة الأضعف بينهم. والمشكلة لما يجتمعوا ما نشوفه حوله، لا في تحديد الكل ولا في أي عمل من الأعمال، ما نشوفه معاهم غير في الصور. والله وضعه مزري بينهم. ذاك نصيحة لك، طلع الأهل برا